السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيام التشريق هي يوم 11 و12 و13 من ذي الحجة، ذكرت في القرآن الكريم في قوله تعالى: واذكروا الله في أيام معدودات. فالآية الكريمة أتأمر الحجاج وغيرهم من المسلمين بذكر الله في هذه الأيام المعدودات، حتى أنه قال بعض العلماء أنه يستحب فيها التكبير المطلق كالعشر، فلا تغفلوا أحبتي فيهن عن ذكر الله أن ينفعنا بما علمنا، وكل عام وأنتم إلى الله أقرب، كل عام وأنتم بألف خير. وأخيرا أشكركم شكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.